السلام عليكم، صحة فطوركم، كي راكم الحبوبات الزينات الشابات؟ كيف فطرتوا؟ كيف فوتوا نهار اليوم؟ رزان رزان حبيبتي، صحة فطورك عمري. كي راكم؟ يا دار الشيرات، يا دار التعب، يا دار التعب. لي ما طيحش 5 كيلو هذا رمضان غير مش بقاش ديري ريجيم. عزه صحة فطورك عمري. صحة فطورك عمري. فوزية ضيفت تاع la crème شيرات، دوشت. oui شنو نقول لكم، كلشي نقيته. ها تقولوا ما درت فطور، ما درت حيه، ما والو. ها لو تحبوا السيقه، الصاله، حاشاكم les toilettes، ال couloir. هيا وركبت ولادي، ندير شوية la crème يدينا راهم يحشموا. صحة فطورك ميرا، صحة فطورك حبيبه ام وائل، صحة فطورك عمري. كي راكم البنات؟ ça va؟ تكون اللي تبقى نديرها هنايا ولا يخلف على فتاة فيل. اوي فطورك ميرا، سلمك حبيبتي. صحة فطورك الزينة نوهي، صحة فطورك عمري. يا عزه commentaire الاخر ال numéro يات عليه حبيبتي، معليش بصح نديروهم دوك يحسبوني ندير الشامية sur commande. عزه باقي les commentaires. صحة فطورك ميرا ام اشرف. ميرا شابه السلسلة تاعك والمنقوش والخاتم شحال يديروا؟ كل واحد وال prix تاعها عمري. هذا prix وال bracelet يعني نقضي بيه ال bracelet prix والمنقوش، المنقوش 10 اورو، المنقوش 10 وال bracelet 13 ولا la bague 15. la bague هذه هبلتوني عليها، والسلسله كيما هكا بيها بال motif 25. صحة فطورك عاودي ان شاء الله. شوكولاتة عمري، ها مازال حبيبتي مازال. اليوم رحت لقيت عند الشنويه طراسيتهم غير بشوية، هذيك تاع ال produit هذيك يديروا كل الحنة طراسيتهم بها كانوا شاهبين. دوك نهود البلاد ان شاء الله ندير. راكي شابه نسهي نسلمك عمري. صحة فطورك ام اسراء، صحة فطورك حبيبتي. عمرها الزينة سميه، ميرسي عمري. ça va الشيرات؟ عاد البنات انا غير ميكسه، غير هذه نموت عليها، غير هي نفعتني. صحة فطورك اختي نعيمه، صحة فطورك حبيبه. نديرو شوية شامية الشيرات، هاني كالعرايس، هاني شابه. شوف درت la taille الشيرات ورده عندكم، والله العظيم الشيرات غير تعب قسما بالله. ها يا دار لا تاعي عمري. الا عجبتكم نجيب لكم بالعيه الشيرات، الا عجبتكم بالعيه نجيب لكم فيها les couleurs وفيها les tailles. هذا ديت غير وحده ليا، الا عجبتكم نجيب لكم منهم. ها يما شو قلتي يا عمري؟ درت لك عند وحده perles d'or وين جاية؟ في وهران شي la brune. كي راكي دايرة حبيبه؟ جاك top راهم شابين. انا درت عند عندي انا تاني عندها عمري، انا غادي ان شاء الله عندها وتشوفي كنسيكي حبيبتي. filler تاعي عاود كاع راح لي، عاود لي كاع déjà ما كانش عاجبني كاع في الاول، كان عندي هنا الخوا هنا الخوا، كانت غير شوية هنايا. غادي نعاودها بصح غادي نعاودها هنا، كي نعاودها نطاقيها لكم. تخدم top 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 شيرات، تخدم علامة. واش كينقص غير التعب حبيبتي. صحة فطورك كوكا. كي راكم الشيرات اخباركم؟ نديرو قالت لك وحده ال sirop طيب le temps لي نديرو دوك نقربكم عندكم بعيد. راحو تبرادي شقدني جيتي لهنايا، شقدني طراجي من الوهران الجي. هي حي عليا. صحة فطورك حاجة جميلة. منير مندير سلمك. شنو قلتي حبيبتي؟ انتي toujours الله يحفظك. نعيمه ميرسي عمري. واحد جيبي لنا ميرا للعيد، هادو للعيد شي simple خاطي للعيد. عندي انا جايبت لكم تاع البكاس، وانا جايبت لكم ماشي تاع العيد، هادي هكا تاع دار كيما دروك ما يدوش تلبستها بصح ماشي تاع عيد عمري. La classe. يسلمك حبيبتي، ربي يخليك. خموس عليك ميرا شيشي، ميرسي الحب. كي راكم شيرات؟ انا غادي نعبر حق العام اللي فات باش عبرت بهذا الكاس، واه غادي نعبر غير بهذا. واه ديانا دودي خطراتش هادي ما راهيش خدمك غاية، قولي لها. لا، درتهم عند ديانا يا وديانا حبيبتي، قولي لها ميرا تاج يا ودرتهم عند ديانا وانا فيا الدودة تاع الحمام، ما صحفتش عليهم شغل، ما خليتهمش تيتقشروا، فهمتي؟ دقيقة في كي دارتهم لي حطيت لكم في ال story وكاع. انا رحت الحمام ما خليتهمش يريحوا غايه، بصح هاد الخطرة قالت لي لا درتهم لك، قالت لي ندير لك ونعاود لك la retouche، قالت لي بصح ما تخسريهمش. Dieu merci، كي راكي حبيبه؟ ça va؟ Alors نديرو زوج كيسان سكر شيرات في ال sirop. اروحوا ونسوني. درتو الشامية ولا ما درتوش؟ تعرفوا انا اليوم ما عنديش، راني باغي نبكي، نبغي حاجة حلوة مع القهوه. هكا بسم الله. واحد، زوج، انا ندير ثلاثة والكاس الرابع ما نديرهاش معمر تاع الفم. اميره صحة فطورك عمري. وجنك شد ندير له والو حبيبتي، ما ندير والو، نغسل وجهي بال CeraVe عمري، ولا نبغي savon Marseille. صح بعث لك في الواتساب دهيبه، الواتساب قسما بالله هاني في 3 ايام. قالت لك عزه راني في 3 ايام ما حليتهاش عمري، غير صبري. عندكم بريت شوية لوز، ما بغيتش نكحله كاع باش نديرو في الوسط. Tu prépares quoi؟ شامية عمري، قارعي بيغ كتبتي بزاف. صح خليهم يريحوا وديري ميكوسيد واه يخرجوا كيما دليله جوها شابين. واه هي دير عند ديانا، تخدم علامة ديالها من هادو. نجيب لكم هاد البدعيات شيرات، نجيب لكم، انا جبت لكم، نجيب لكم منهم. فيهم les couleurs bleu marine، فيهم البوردو، انا ديتها في ال noir، وفيهم les tailles كيما هادي اللي لابستها انا XL، parce que نخاف كي عارفه toujours تدي une taille زيادة. دوك مازال ما غسلتها، كي نغسلها نقول لكم. عندكم déjà photo راهي جايتني شوية طويلة، بصح دوك نغسلها ترفد روحها. بصح شوله خفيفة علامة. تعمل la recette تاعي عمري، كل واحد يدير recette تاعه. كنت باغي نسيي تاع سيري لوكس مانيش عارفه، قلت اليوم ندير تاعي، خاطر جاية ندير ندخل ال live تاعها ونعاوده ونشوف كي دارتها. هي قالت لك دير sirop بلا ما طيبة. راكي شابه. دوشت حبيبتي، نقيت ودوشت. عرفت دورك ميرا. فوتها غاية اختي، فوتها غاية، غير عيا وصاي. افطرت وحدي. بسم الله. واحد قارعوا البنات. ثلاثة. voilà انا في الرابع نقص. الرابع ما نديرهاش كاع معمر التلفون. حطي لنا فيسبوك اللي تخدم microblading. ديانا دولي عمري، كتبي ديانا دولي، هي انستغرام، هي عندها فين عندها الانستغرام حبيبتي. كتبي ديانا دولي تخدم علامة، تخدم même ال filler. ال filler تاعي الاول درتها عندها الشيرات انايا، ال filler تاع شواربي الاول درتها عندها، بصح هاد الخطرة ال filler غادي نديرها عند كسموها يا ربي، قارعوا البنات نسيت اسمها. يسلمك مريم، صحة فطورك ma chérie. امل سبور صحة فطورك الحب. دوك ندير عمري مع اميره تولي كل اميره. يسلمك جميع، ربي يخليك. كيسموه اللي غادي ندير عندها، دخلوا عندها في الانستغرام شيرات، دوك نطاقيها لكم. حي عندكم العقل والو. غادي ندوب شوية شوية سكر. نحط لكم عاد كلشي، انا غير نتفكر اسمها ولا. طوب جوجو هي طفل فيه. شكون جوجو؟ جيجي. ديروا ال j'aime البنات، راهم حابسين لي les commentaires. صحة فطورك اختي براح وسهيله، صحة فطورك عمري. لا، انا دايرتهم لي ديانا دولو شابين نهار الاول، بصح c'est normal. شوفي، كي يكون كي ديري premier filler تاعك يهود، c'est normal، ما غاديش يقعد كيما هاك. وعاودتهم ما عجبونيش. و فطورك وصلني، راه وصلني ال colis. بصحتك عمي، تلبسيهم بالصحة ان شاء الله. بصح هاد الخطرة غادي نعاودها عند وحده هنايا اسمها نسيته، راني معاها amie في الانستغرام. تعرفوا الشيرات خدمة ما تامنوش عقلكم، تخدم filler مقلوب. انا ما نكذبش عليكم، شوفوا الشيرات، انا ما نبغي ندير هذوك les barils في وجهي ما والو. قالت لي كاين هذيك واحد البرا راهم يديروها، زعما ماشي اصاله، لا ما كي سمتها لي. قالت لي باش وجهك يولي صافي يولي. قلت انا في وجهي ما نبغيش نخرب فيه، انا عندي كي نمشي هنا بصح ça me dérange pas. ها قالوا الشيرات، شوفوا، ها نقلع لكم الفيلتر. شوفوا شوفوا، انا عندي هاد نمشي هنا بصح ça me dérange pas، هذاك comme des taches de rousseur فيا هنا وهنا، بصح ما يديرونجونيش، normal. بصح filler خدمة شباب. شوفوا، انا filler شباب يطبع اختي، ال filler ماشي زعما كاع مفضح، بصح هما تقلب شوية يجي زعما علامة الحواجب microblading في الشباب اختي، وتكوني دايرة des cils هكا naturels هذوك عند الشنوي تاعي بزاف، ما تماكيي ما والو، surtout في الحموين. نكره التكلاس تاع ال fond de teint كاع. صحة فطورك ma chérie، tu es. يسلمك سعاد، ربي rayonnante، merci ma chérie. صحة فطورك عمري رومي، صحة فطورك حبيبه. هذه هي الشيره، تكون عارفين ما تهلا شوية في روحها من ديك حتى على خاطرها، على خاطرها. ميرا الزين نبغيك اختي، صحة فطورك. ام حواء تبغيك الجنة. c'est vrai الحواجب يا تبرادي سامح غير سكتي مهبوله اختي. واختي جوج انا ça y est ال filler كي سييته دروك ça y est، ما نكذبش عليك اختي، surtout ملي تخبطي داك ال rouge à lèvres ويكونوا مقلوبين حبيبتي. انا كان عندي هذه شوية رقيقه، ها راح لي، ها ماني دايرة rouge à lèvres راح لي. قلت لها زيديني شوية منه من هادو طلعيهم لي هكا وشوية تحت يا ça y est. ونعاود الحواجب عندي انا حبيبتي، وندير les cils قالت لك وحده، ندير ال filler تاع شعري، شعري راه شباب. شوفوا الشيرات، نعاود شوية تاع بروتين نخبط فيها noir corbeau. ايا وروح تشوفوا. والعيد حبيبتي بالعيا والله ما شريت، ماني شاريه حيا للعيد، قلت كي نهود للبلاد نشري. غاية ديانا دولي مجهولة في بلاد البترول. شفت لك ربي كيف كتبتي اسمك، كيف سميتي روحك الاسم. قالت لك مجهولة في بلاد البترول. بلاد البترول غير دات الشيعة حبيبتي. البترول والفقر. ام خديجة السلام عليكم، صحاب طرق ميلاد تومي بالصحة. يسلمك ربي يخليك حبيبتي، ربي يحفظك. قالت لي عايشه ما تزيدش تقولي ربي يخليك. حبيبه القران الكريم، صحة فطورك عمري. ميرا نمش انا درت له غير طوماطيس بالسكر، قسميها على زوج وعمريها سكر وديريها gommage. بصح وانسييها والله نسيتها. انتي بروحك لا انا شعري شباب. عزه تعرفني، عزه شافتني بدعيات نجيب لكم منهم عمري، كي ندخل منهم ندير لكم عليهم live ان شاء الله. نجيب paquet ونشوف. غادي ندير غير هكا tranche تعليم فيها، نجيب لكم un paquet ونشوف البنات. شحال نبغيك ثقتي بالله تبغيك الجنة حبيباتي. صحة فطورك حبيبتي هبه، هبه صحة فطورك الحب. راكم كاع حنا العدوات. غادي نجيب منهم عمري، نجيب لكم les tailles و les couleurs وانتم تشوفوا. صاي هذا نخليه يغلي في خاطره غير شوية. يا بسم الله نوخر عليا هاد التريات. عاود تشوفوا هاد الكراسة خلي كانوا عندي الوالا، هادو شريتهم من ايكيا الشيرات علامة. بنتي الشابة ربي يخليك حبيبه القران الكريم، ميرسي عمري، ان شاء الله تكوني غاية حبيبتي. قلت لك والله البترول ميزيريه. ايوا ولا سميتي روحك تائهه بعد تهتي بعد تودرتي بعد يا تبرادي. ندير هادي باش نطلع شوية البدعية هكا. صحاب طولك الزينة بدعيتك شابه، جيبي لنا منهم مكاش مشكل عمري. قولي لنا la recette غادي ندير حبيبتي. bon شريت la semoule، شريت هذه، شريت 5 كيلو direct gros qualité supérieure زعما قالوا. Grosse، la grosse semoule البنات، شريت هكا 5 كيلو. J'ai envoyé message مريم في roulé، والله ما حليتها حبيبتي، دوك نحله. سبحان ربي خلق فيك ايميلي، ميرسي عمري يا حي. كمال لله حبيبتي، الكمال لله سبحانه. والزين ايميلي، الزين قلب، القلب من يكون شباب يعطي الناس يبغوك، ماشي على الزين والله والو. صح فطورك، مازلتي في الكوزينه؟ ما عييتيش؟ جوري عايدة تفطوري اختي، ونقيت كوزينتي وسيقت ودوشت وجيت ندير الشاميه. ها انا اختي، كيما يكونش عندي الشامية ما يكون عندي والو. ايمان، ايمان، خرجي تقودي منا، حاشا المتصنتين. اروحي تشوفي لكي ديك هيا. Voilà، قولي دروكي بوبي، ما تكتبيش. شحال حلوه، ربي يحفظك نور الرحمن، يسلمك عمري. هو هذه ماهيش مزيره غاية، انتي بروحك شابه وحلوه وتدخلي في القلب. ام خوله هذه contre عليك. ايمان، ايمان، la marque ميرا، هذه سومه سومه. هيا شيرات، ما تلهونيش، خلوني اتقن عملي. يا وما تقولوليش الدهان ما عنديش يا رشيد، وما نلقاش الدهان عندي. هذا زعما واحد يدير المزية. اوه، الدهان ما عنديش، الدهان حسبت ما عنديش. انا الشيرات ندير في ال plat كيما هكا، هذا هو plat اللي ندير فيه الشاميه، ربع كيسان يدخلوا لي فيه هنايا. Donc شنو نديرو؟ نديرو ما شريناش يصحلي فيها الماء، ديروها السميد. لو كان درتيها ما قعدتش اختي، والله ما قعدت البارح عمري، مانيش قاعدة حبيبتي، والله ماني قاعده. راكي حاسباني قاعدة عمري؟ الله غالب، معليش، كل حيه في وقتها. بسم الله. سميد شباب، voilà. ها راكم تشوفوا فيا حوجي واش راكي طيبي. غادي ندير شوية شاميه. اخ كوين باري حبيبتي شيرات، هيا لا تاع قارعوا épingle لكم تاعها. Attends، وين راك يا تبريطي؟ اخ كوين باري، ديري ال numéro تاعك. هيا لا شيرات اللي تبغي تكوموندي les lentilles، épinglé تك نتيا يا حي، قارعوا. اي هيا لا البنات، هيا لا épinglé ت لكم اخ كوين باري. البنات اللي بغات تكوموندي les lentilles من فرنسا، هيا لا contactوها. كي راهي فاطمه، راهي غاية ولا راهي غاية؟ اليوم خليتها مسكينه في la cantine عندها. هي قالت لي ماما on est parti au cinéma، قالت لي y a une grande télé. مسكينه هي داوهم واقيلا شافوا فيه. قلت لها ما رقدتيش وكنتي كي امك، ما تشوفي فيه ما والو، جيت الرقده. هي قالت لي non maman، j'ai pas dormi. زوج، ثلاثة. ربعة. ندير معاه باش ما تخليش فيه. نبغي هادو الشيله تاع ايكيا، نموت عليهم، نبلع بيهم الدوش. حبيبتي انا تاني هذا وين خرجت، بصحتك اورونسي ما بي، بصحتك الدويشه. هون اختي ما نبقاش نرقد كيما هكا عمري، impossible. كيما نقول الزيوتات. وين كيست؟ البارح كيست، لا البارح كيست. اليوم درت غير شامبون وحدي، ما نبقاش اختي الزيوتات حبيبتي والمواكل وكلشي. نحبها فاطمه، والله يسلمك، ربي يخليك حبيبتي، merci. Alors هنايا شيرات، مالها هذه تو عليا؟ صاي حبست هي صاي. شيرات قسما بالله لا رحمه، شوفوا كنتي كي ساجيه، شوفوا شوف. هي قالت لك ما نبغيش، انا تاني بكري ما كنت نبغيها. صاي حبست راهي تصوني. ها اللي قالت لك ما نبغيش. شوفي اختي، يخرجوا stérilisés. ها وال doré ما يروح ما والو، اللي قالوا ال doré يروح. شوف، تحية la vaisselle حبيبتي، يا درا كي يخرجوا راهم حاميين. شوفوا الطباسه كي انت المقله درتها. شوف، ها oui، حبسه دروك راهي تصوني. درتهم هنا، ايا غسلت انا غير دوك حاجة خفيفه. صحة فطورك. ما هي شريحة شولا ماشي راح حمال ميرا ولا راني انا جيت من صلاة التراويح. علامة علامه، الله يقبل ان شاء الله. Je l'ai récupéré à Oran mais ton beau-frère répond pas. مازال ما دخلت مريم، مازال ما دخلت. راهم ما عيطت له بصح ما رفدش عليا، مانيش عارفه اش عنده. اللي رسلت مع هاد les bagues كاع مازال en tous les cas مازال ما دخلت حبيبتي. لو كي تدخل انا نقول لك مريم، ما تخميش. الو شيريت، انايا كيما قلت لكم نص كاس تاع الزيت مع نص كاس تاع دهان. بغيت بنادم غادي يجيكم من هنا نديكم من هيه. نرجعو عطي قدي الدهان ولا لا؟ نسيت كاع. عندي السمن بصح لا، السمن يجيني قاطع حي، انا ندوبه غير في ال micro-ondes. ندير فيها رشه تاع ملح باش ما تجيش صامطه، ونكمل بالزيت. الحبيبه، ما كاش قش تاع الصغار تاع العيد؟ كاين عمري، بوتات بنوتات. رسلت لكم les robes، راني رسلت لكم les robes، راني رسلت لكم les ensembles. ها صبروا شيله تبرادي، اليوم عاد نهار الاول تاع رمضان يا تبرادي. صبروا ما تقلقوش، المهم راه كاين شيله، راه كاين عندكم. ما ديرليش نص كاس، دير لي même pas نص كاس. رشيد، اش دير فيا؟ علاها رشيد، علاه؟ غادي نكمل بالزيت وصاي. حي ندير شوية سمن. على رشيد، علاه السمن كيجيني قاطع. ندير شوية سمن وصاي. ميرا خاصني حاجة تهب، حاجة تحبس التقيه تاع الوحم. صح فطورك عمري. هو اللي اكره حاجة تحبس التقيه حبيبتي. شوفي، كان كاين واحد ال médicament، بصح والله ما نكذب عليك يسموه. شوفي، بصح ما ينباعش هنا، ينباع في l'Allemagne، وكومونديته لاختي mais كانت بالكرش في بنتها. قال لك يحبس هاد les vomissements كلشي. انا اختي ما شربت حتى حاجه، انا فاطمة 9 شهور حاشاك وانا نتقيا 9 شهور كل يوم، حتى نهار اللي رحت بروغراماوني قالوا شي نكمل، معليش ندير غير شوية سمن. حتى نهار اللي بروغراماوني césarienne، الصباح حاشاك وانا نفرح وانا نتقيا غير الصباح في المنوض، عينيا يخرجوا حتى نفشل في حاشاك في التواليت، بصح ما شربتش. بصح كاين واحد ال médicament قلت لكم كومونديتها لاختي من l'Allemagne، راني عاقلة صاحبتي بعثتها لي من l'Allemagne، بصح والله ما نكذب عليك اختي اسمها كيسموه. الا راكي في 3 premiers mois تاعك صبري، الا راكي في 3 premiers mois صبري، دوك تفوتك ان شاء الله. généralement كي يكون عندك الشيره، الشيره واعرة كرشها، الشيره تجيب، هي اللي تقيي بزاف. واه درت السمن، واه معليش نكمل به شوية باش ما نكثرش الزيت. الشيره واعرة في الكرش، بصح الشيره انا تاج الدين ولدي كيف 3 mois ça y est الحمد لله بديت ناكل بديت. بصح فاطمة وجيهان، جيهان بعدا تاع العدو، بصح فاطمة 9 شهور، 9 شهور تاع les vomissements ما حبسهم لي حتى حاجه. لا لا، ماشي قاطع، درت غير شويه. واه كاين ma chérie. شاكر ايه، صحة فطورك عمري، كي راكي؟ كاش فطور كاش؟ لا لا لا، ماشي هذا، ماشي طونغاني. لا، admin كتبت لك طونغ، لا ماشي طونغاني تاع الدوخه يشربوه. اما كتشربه الله يرحمها من هكا تركب في، ما كي تركب في l'auto تجيها تقيه، حاشاكم، تبغي ترد قلبها يطلع. لا لا، تاع الدوخه هذيك. ايوا يلا صبري، هذا وحم ما كانش دواء. لا لا، كاين واحد الدواء، انا نقولها لك، كاين واحد الدواء بصح ما تصيبيش فيه شكون يجيبه لك. ما غير صبري حبيبتي، صبري، اش باغي ديري؟ بسم الله، صبري اختي، دوك تفوتك ان شاء الله. هذا هو اختي الوحام كيما هكا وزهر، كاين اللي ما تحسهش كاع وكاين اللي تتعذب، ولكن تفوتي 3 شهور صاي هي غير 3 premiers mois ملي يكون الغريان يتكون، c'est normal، c'est les hormones وكاع، ومن بعد صاي ان شاء الله تولي. كولي les fruits، كولي les fruits، كولي. انا جاتني على ال citronnade، نبغي الحامض كي يكون بالفش، نبغي ال jus de citron، نموت عليه، على دروك نبغيه، غير هو اللي فاجي على قلبي. هاكا شيرات بسو، قولوا ما بسسنيش، عارف انا راني بال fouet، دوك ندير المغرف تاع البوح. الى كل voilà شيرات، نص دهان ونص زيت، ايوا بسي، ما نديرش يديا parce que كون ديري يديا تزيت لي. اذا ما كاش حبه تاع سميد ما تشربش، عاد كون ديريها هكا عشية وتخليها تشرب لك حتى في الليل مول الفطور، ديري هذاك السكر مع الماء والمازهر تجي شابه. قاعدو الشيرات شحال الكوشة. صحفتوا لكم باش تحبس تقيه، كل يوم تاكل حبه banane تاع الصباح خير تحبس تقيه. قالت لك كولي حبه banane هي للشيره، واه قال لك سير مجرد ما تنساش الطبيب. شيره ديالنا les j'aime. ندى الريحان الحب، كي راكي دايرة؟ ça va؟ انا توحل على الحامض، انا تاني انا نجي هذاك ال citron تاع البلاد، تعرفي اش درت فيه؟ دروك نموت عليه، دروك كي يكون في البلاد قرعه مرخصة، قرعه مرخصة تاع قومبيطه نموت عليه، ولا تاع قهوة النجاح تاع بلاطو ثاني يديرها شباب. كاين هادو جوج يديرو شباب، تاع قومبيطه ولا تاع قومبيطه تاع ال marché اللي يبيع la crème، ولا تاع قهوة النجاح تاع كيوسك هذاك اللي في هذاك يديرها شباب. العشيرات ندير بالمغرف. شوفي شربات، قلت لك شربي الشربات، واه شربي الشربات، بصح كل وحده كيفاه البنات، تنجمش تعرفي كل وحده وكرشها. كاين اللي دير ما دير بنيتي حاجة ما تفوتش فيها بحالها واعر. راني انا سلفتي البارح كنت نهضر معاها ما شاء الله، قلت لها باللي يا راكي دايرة مع الوحم، قالت لي عقلي عقلي، قالت لي في 5 شهور، قلت لها ياه، قالت لي انا مين رحت فوت، قالت لي راكي داخله في 4 شهور. هيا كون انا يسمع بيا العهدي والبادي، قالت لي ما حسيت والو، ما تقيا ما والتفال. شوفي غير تقيي حاشاك وما يجيكش التفال. يا انا التفال شادر فيا في جيهان، ياك نتمشى بهادو، ياك يسيل، ياك تقولي عين فواره وطردقت في فمي، ياك القواطه، ياك القواطه تاع البلاستيك. ومن بعد شندير شيره، شو وليت ندير؟ وليت نحشم كي نخرج برا، ال boucher يعرفني، اللي يبيع الخضرة يعرفني، باش ما نقعدش نقارع، خاطر مازال مادام نشوف ديك الماكلة مادام داك التفال يزيد يخرج. هي تاني عيا الشيرات هادو يضروني، تنولي المال c'est حاجة الهيه سبحان الله. وليت ندير هذاك القوطي تاع الجافيل tellement la salive تاعي، حاشاكم تفادي، وليت نعيفه، وليت ندير هذاك القوطي تاع الجافيل ندير فيه شوية تاع السوبين ولا ونخرج به. والتفال والتفال، المهات المهات المهات. يا حوجي انا جاني يا لطيف. Oui، انا علاه كرهت الكرش الشيلات، ماشي كرهت الكرش على خاطر تربيه. مالكي؟ déjà ما بغاش نحط تليفون. خليه، ما تعسيش تاجدين، روحي ترقدي تي الهامه. راني مع فاطمة. Ça y est, enfin, j'ai souffert. روحي ها خلاص، شتي واعره، ما تصنتيش راسك يابس، روحي تزطحي. بدعية واه كريتين واه كريتا كي تعيفي ريقك. هايا يا حوجي، بالبواسين بالبوسات بالقواطه برا في اللوطو. خويتي لا مشروط. قلت لكم راه سلفتي، قالت لي ما حسيت بوالو. هي قلت لها غاية ما شاء الله كافي bien. ايوا قالت لك من تشوفي عويناتو تنسي وجيعاتو، كي يزيد وديري تحتك وتشوفيه تحتك، الله لا يحرم ان شاء الله حتى وحده من الدريه، تما تنسي كلشي. شي نحلفو من نكونوا بالكرش ونقولوا هذا وما نزيدوش، صاي غير 3 سنين 4 سنين تبان لك على وحده اخرى. لا انا صاي بعد الشيء، انا ماشي على التربية ولا دروك كلشي، دروك التربية والخدمة وراني عايه صاي، ماشي عندي la patience، ça y est شغل طيست. بصح كنت ليا على خاطر الكرش، ما كون كلشي جات ساهله، surtout فرنسا الشيرات، فرنسا ما كاش كيما اللي تولدهم داع لهذا. انا ندمت اللي خليت ما بين جيهان بنتي وتاج الدين قريب 4 سنين، ندمت. كون جبتهم، كون جبت جيهان مور تاج الدين، كون جبته مور جيهان، بصح مكتوب تاع ربي. انا ما كنتش باغية، قلت نكبرها. هيا بصح ندمت. شوفي كي تولديهم في فرنسا، surtout مي تكوني صغيرة تولديهم داع لهذا، نقولوا حنا 3، تعيف ديك التربية معاهم، كاع les couches، كاع قرعه، كاع الاخر، poussette poussette من poussette، خاطر شي poussette ديري حسابك 9 سنين وانت الا درتي décalage 8 سنين ديروا الجام العدوات. خاوتي صحابتكم دعوا لي ربي يعمر حجري ان شاء الله. الخياطة المبدعه الله يعمر حجرك، راني نقول فيها اختي بلا ما نقرا ال commentaire تاعك. ام ريان البدعية السكتي غادي نجيب لكم منها السكتي. ام ريان انا في الوحم صاي البدعية هو شابه وغادي نجيب السكتي، وما تشريش وتشوفي. ما تجيش البدعية وتشوفي ام ريان. ودابا كنت الاولى غادي نجيبهم ندير لك طوط في ال live. ام ريان البدعية جات، روحي ال PayPal. واه بنتي اسم الله يسمح لنا من الوالدين. واه اختي واه عندي 40، قلت لك 30، عندي 40 ma chérie، درتها le 13 ديسمبر. اي ça y est شوفوا قسما بالله الشيرات ما كاش كيما اللي تولد تاع لاده، ايا وتربيهم باش من بعد اختي كي تدخليهم يقروا روحي تخدمي ولا روحي شوفي ديري حاجة، ديري formation، ما تقعديش غير في الدار. الدار يعني occupation ليك، حاجة تدخل لك دراهم. ما نكذبش عليكم الشيرات ما كاش كيما المراة الخدامة. شوفي يا الراجل يعطيك، يا يصرف عليك، بصح ماشي كيما جيبك حبيبتي. surtout لما ضربوا كلشي راه غالي، كلشي راه النار، 100 اورو ما تجيب لك والو. وكان دخلي غير 50 اورو، دخلي 20 اورو في النهار، دراهمك ديريها في تزامك. تبغي تشري قابصه تاع noix de coco لامك، تشري لها قابصه pistache، تكسي روحك، تشري صوالحك، خير من والو. خير ما تبقي كاع نهار تشري لي اعطيني، يحاسبك حاشيت لك البارح، حاشيت لك البارح، ها ما عنديش، ها المصروف. انا نقول لكم منها ت occuper روحك، منها اختي تبغي تشري وليداتك حاجة، تسخفي على حاجة. الله يكبرك ان شاء الله عمري ان شاء الله. قلت لك ميرا مقوده تجيبي لي الضحك، روحي تنزدحي. ها تروح تنزدح، ها ما تعرفي كاع ما ترقدش. وقت الهامة فيها حاسبيني هامة والو ما ترقدش. ياه صاي سيرو طفي عليه شيرات، طفي عليه لو كنديره برا. بصح شوفوا شيرات دوها من عندي، من يجيك الوحم واعر عارفي بلي التربية غادي تجيك ساهله. نديرها غير هنايا باش ما شوفي حبيباتي اللي راكي تتوحمي وقلتي لي شوفي من يجيك الوحم واعر عمري عارفي بلي التربية تجيك ساهله. انا شوفي ما يغبنوني، ما كيما هذوك الغراوي من تخرجيهم هما وغ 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 برا في la poussette ولا ما يقدوش. دير وحده الحام شيرات كتجي عندي وحده حبيبه تعرفوا باش يقدوا، ترقدهم هاك على كتفها، ايا غير هاك دف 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 بنيتي حطيه في بلاصته. انا عندي وحده التربية الشيرات الغريه نوكله نقية الدوش، ما نبغيش الدوش تاع الصباح، لا بغا راه. حاشاكم موسخ على روحه، ندير غير la toilette. بصح نبغي الدوش تاع الليل، نبغي ندوش ولا نعشي، ça dépend، وندوش ويروح لبلاصته قرعه تاع حليب. قرعه تاع حليب، انا كاع ولادي يرقدوا بيها. عندك غير جيهان بنتي اللي عافت لي الحليب بكري. جيهان même pas عام ونص عافت لي الحليب، مين نعطيها ال biberon دير كيما هكا وجهها تعيفها ربي. باش كبرتها جيهان بهذوك القرع تاع بليدي داج، بليدي داج، داك الحليب الواجد هذاك عراني هذاك. ندعو لي ربي شافيني، الله يشافيك حبيبتي. هذاك بليدي داج واه كانت تبغيه هذاك، نشيلها biscuité ولا تبغي غير biscuité، ما تبغي لا شوكولا والو. بصح فاطمة وتاج الدين، تاج الدين ولدي بسلامته، شوفوا يفطر من ال dessert، من القرعة تاع الحليب راهي في الفم، راهي كتبن، شوفوا عليها بط بلبز. تعرفوا في 6 اشهر، بسلامته بسلامته، الله يحفظه ولدي، في 6 اشهر ما تنجموش ترفدوه. يومين نرفده الشيره تحاسبوني، مع انا عندي cervicales هذه تولي تحرق فيا الفخاد، les plis في الصيف، les pliات، les plis مع les plis حتى يحماض، حتى هذوك les plis ندير له فيهم الطالك بسلامته. وهذا العام خليته لبنت خالتي في ديرمونت، كان صغير، كان عنده وقيله 4 mois ولا. قلت لها حنبوك شديه لي، قلت لها راني غادية نمشي جديدة ونجي. كانوا يموتوا عليه، هو بروحه محبوب، يموتوا عليه. انا ولدي معشوق. ايا مع اللي كانوا مبنبن والشعر طب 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 كي تاع الشناوه، كنت ندير لها لاستيكات كيكينات. ايا خليته بنت خالتي ورحت ندير جديدة نشري. بنت خالتي زعما confiance، نعرفها بيتهلا في الصغار وكاع. ايا غادية ونوصي، شوفي ديري لها هكا، وقالت لي صاي غير روحي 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 قضي صوالحك. ايا مين جيت انا عاقلة قالت لي باغي نسقسيك، قالت لي ولدك ما كاش pause؟ قالت لي ما خلانيش نروح نشل المغرف ونجي. قلت لها علاه؟ دوك نعرف ولدي. قلت لها علاه؟ قالت لي خالتي فطر قوطي تاع ياغورت مور داك ال pot، كنت نهود له les pots هذوك تاع منا تاع الحوت تاع كارفور كاع، زعما مين نطيح en panne des fois ندير له في الدار هذاك، لما نبغيهم تاع برا. تجدي كلشي كلشي كلاه، كلشي دمره. عندك جيهان تقتلوها وتقطعوها، ما تاكلش هذوك les pots هذوك les. نشري لها Idée de maman، نشري لها هذوك تاع كارفور تاع ال saumon، تاع les artichauts، les pommes de terre. من نعطيها المغرف دير لي كيما، شوفوا كيما جاني وحمها واعر، خرجت لي عيافه دروك تعيف دروك من حاجه. بصح هو بسلامته غير دمر، نشري له تعرفوا ما يمرديش بزاف. شوفوا الغريه مين يكون ياكل غاية الحوت، ندير له les soupes في الدار، ندير له، ما كنت لا نبيع لا والو، كنت لاهيت لهم، ندير له les soupes في الدار، نطيب له هذوك les légumes كاع نطحنهم. من نهار ندير الشوربة هذيك الكروطه نقلعها مع حبه، تعرفوا تجي ماكلته كي السكر. ما نبغي تاع برا غير من نخرج من تتقدر عليا. ايا قلت لكم مين جيت قالت لي تبرادي ما خلانيش، قالت لي ودك انا نروح نغسل المغرف. قالت لي كلا الياغورت، قالت لي قرعه تاع حليب حاشاكم وكاكا في la couche. قالت لي تبرا، قالت لي وين تنحبس وين تندير pause؟ قلت لها هو كيما هكا ويرقد الشيرات. la sieste يضربها من 1:30 حتى 5، رقاد يعطيه قتله. في الليل تاني ندوش له، ايوا نلعبه نلعبه تاني يرقد. جيهان تاني، جيهان كانت قليله ما ربيتهاش وافيه، جيهان عود. تعرفوا كنت نقول وين تكبر دروك باغي تاكلني، وين تنشيل هذوك الصوالح زعما شوية مرقعين. هذه هي الشيرات كلها تربيه وما شاء الله. واه والله واحد مخانز ضربك ميمي ضربك يموت على المواكل ما شاء الله. يسلمك حبيبتي. نجيب لكم من هذوك، نجيب لكم شيرات. هادي عليك اختي، يكبروا ويولوا رجال ويولوا نساء. تبي تفكري، شوفي profitez مع ولادك اختي، tu profites le maximum مع وليداتك parce que يكبروا بالخف، يكبروا vite يا ma chérie. هذا شاد فيه زوج راهم مشرقين نشفى بالله. الله يستره ويفرح. يسلمك شيماء ربي يخليك. لا هو عاقل، هو tranquille، هو كاع ما تشوفي ها ما تسمعوش كاع في الدار، ما تسمعوا حسه ما والو. بصح راه يصوم، واه راه يصوم depuis 3 ans، واه نيشان والله راه يصوم بسلامته، راه يصوم ما تامنوش عقلكم. ها باش ينقص شوية راني دايرة له ال sport، بصح يبغي الماكلة شبه خويا. بوه تاني وكال، بوه جاكم ساهل، بوه غير تحت كرشه. oui خير ان شاء الله. ودني صوت la gauche خير ان شاء الله ما شاء الله ربي يحفظه. عدوه ما تنسينيش، ربي يسلمك حبيبتي يسلمك. هي كل غريه كي تربيه، على قلت لك الروحه من يجيك واعر اختي التربية تجيك ساهله، غير ما تخميش. انا اختي غير يجيني روحه واعر وما يجونيش يشيطوني برا ياكلوك وتواغو، عرفوا كاين اللي شينين. حوجي دوين. تقولي نردها وانا مليح يا شيرات، ما عنديش قالت لك الاخرى la patience. كاين يقول نحكمه مع نخبطه الاخر وزيدو يخرجوهم معاهم، وتزيد تخرجه. تعرفوا شحال عنده 10 سنين. انا كاع ما غبنونيش، ما نكذبش عليكم، والله العظيم ما غبنوني في تربيتهم. عندك غير فاطمة اللي عاوده. البارح كشيرات، البارح كانت ترقص ماكارينا، هي دايرة هذيك تاع اولي تي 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 ميتني ماكارينا، هذيك الاغنيه. ايوا وانا زعما ندير معاها، هي تقول لي non c'est pas comme ça، هي دير écoute écoute maman c'est comme ça. شوفوا يا بوها يقعد حال فمه يبغي هكا هكا يطرطر يطرطر من يشوف دير هكا. وين درت يا تبغي نمشي الميكروب عندي حسبتي عليا. مازال ندير عمري. هيا الشيرات نص كاس ماء زهر. هاد الشامية اليوم طيب على 4 تاع الصباح، حكيت لكم غير قصة حياتي. حتى ماء زهر، نص ماء زهر ونص الماء. حبيبتي تعيشي كي يدخل القش تاع الصغار ما كاش مشكل عمري. شيرات غير ما تتقلقوش على القش تاع الصغار داخلكم شباب. دوك نوريلكم كاع les modèles هنايا اللي غادي يكونوا في البلاد، غادي نخلي حبه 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 حبه. قلت لكم ما كنتش قاعدة غالي. غادي الشيرات نخلي، هي ما درتش la vanille في السميت، غادي نخلي حبه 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 منهم ونقول لك غادي نجيب لكم منها البدعية عمري. نوهاد الحمد لله les deux grossesses جاوني على الحين signal signal ال signal يا signal. شيرات signal ديونا les j'aime. فايزه غادي ندخل منهم عمري، والبدعيه غادي نجيب منها عمري، غادي نجيب لكم منها. ديري abonner في la page باش تلحقي عليها، sinon ما تلحقي على والو مع ميرا. كيما قالت لي ميرا، قالت لي وحده، قالت لي ميرا قلت لها كي تقولي غادي نجيب لكم، قالت لي من بعد ما نلحقش. لا لا والله لا جبت جمش مول البنات. هذه غادي تكون في l'Algérie حبيبتي، oui ان شاء الله. يدوب شيرات. حتى تحصلي على هذا الخليط يا سيداتي. كي تتحصلي على هذا الخليط، وراكم في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. شكون هما؟ يا مي سينيالو، ها شباب نديرو، خليني نسينيالو شباب نديرو. ها هو الشيرات، شوفوا هذاك السكر مع نص كاس تاع ماء ونص كاس تاع ماء زهر. هيا سيداتي وخلطي ليه كلشي هكا في خطره. هيا صاي السكر هنا يكون داير. نشوفوا الناس هيا وخلطي خلطي وقولي ما خلطتش. كما قال لك بويا في كلامه طبزي. بويا مي كان يبغي البسوس ويبغي الكاطويات ويبغي يقول لما الله يرحمها هانو دي طبزي لنا حاجة، يقولها ما طبزتي لنا والو اليوم. ما كتدير السيجار دير المبسس، ما عرفت لا راه ياكل دروك ولا راه يشوف غير بعينيه. ها حوجي انا تامنوني الشيرات كنت نقول لكم مرت بويا شدات هاد الخطرة لاختي، ماشي هاد الخطرة غير قبل رمضان. راحت سوريا اختي تطلع على بويا، دات بناتها وراحت يشوفوا جدهم وتطلع على بوها. من دخلت للدار كانت هذيك الغولة تما في الدار عواوه. ديرونا ال j'aime شيرات، تستاهلي مليون جه ربي يخليك عمري. mais العم ما يجونيش كي يشوفك ساجيه وبدراحه. ام جبريل عاودي حي. قلت لكم راحت سوريا اختي تطلع على بويا. شوفوا الشيرات كي هذاك الاخر ديروه كاع. شوفوا ها راكم تشوفوا parce que تليفوني ندير هذاك le. شوفوا الا تخلطي يدخل bien في داك السميد. راح تطلع على بويا دوك نعاود لك حبيبتي. راح تطلع على بويا ودات بناتها معاها. من دخلت قعدت تهضر مع بويا، حنا عندنا التحت والفوق دارنا. جات بنتها سوريا اختي مخليه تما صويحاتها في ال chambre تاعنا، كانت عندي chambre انا وسوريا، مخليه تما واحد الكابة فيها ال poupées تاع بناتها، دايرين فيها ال poupées شي ديونا les j'aime، دايرة فيها ال poupées تاع بناتها. جات بنتها الصغيرة طلعت باش تجيب ديك ال poupée، شادي ما تلبو تطلع تجري من موراهم ايا وتروح تبلع chambre تها، زعما chambre تما الله يرحمها، وتبلع بالمفتاح وديره في جيبها وتهود. غرايين عندهم 8 سنين و9 سنين. زعما مانيش عارفه كون قلتي تعرفوا. وخبرتني اختي وليت نطبخ الطبيخ، قلت لها بنت الطلاب حاشا والديها بتكالب، علاش راهي جايبه معاها الدبلون، راهي جايبه معاها اللويز باش بناتك عاد يحلوا ال chambre ويدخلوا يخونونها، روحوا يجيبوا poupée اتهم. شوفوا الجيعانين، شوفوا هادو العرايبيات، هادو اللي تاع المنومون شو كيشو حيريين، وقت ما قارية ما والو، ما تشبه والو مخلوقه. ايوا حيريين، روحي انت بلعي ديك ال chambre وتطلع لها صوريه. نجيب العجيب نرجع عقلكم. الله يرحمها. واه اختي واه الدنيا. eh oui كون جات مسقمه وبتاصل كون راهي مخليه بنتها معاهم دوك الفراطين، راهي قاعدة كي الغولة كي القونده هي وياه مقابلاتها كي الهامة وجه الشر، ماشي راهي قاعدة حاكمه. قالت لها راكم جايين تحوسوا غير تورتو، تحوسوا غير تورتو. يا madame c'est normal نورتو دار بونا اختي، ولاده حنا ولاده، ماشي جابنا من ال pouponnière، ماما جابتناش معاها من دارهم. واش دخل الورد في هذه؟ خاصني هذيك السلسلة وال gourmette تاع ان شاء الله عمري. شنو دخل الورد في هذه؟ c'est normal بغيتي توردي غير انتي؟ ما فهمتش، ما فهمناش زعما. قلت لها خليها ان شاء الله كيما تتحكك على هاد اليتامى اللي ما عندهم وين يحكوا نيفهم وبقى لهم غير هاد الجد راهم يجوا عنده. ان شاء الله هذا سيدنا رمضان يا ربي كاش الدريه ان شاء الله ما تفرحش بها بقدره الله ونبي رسول الله، ما كانش الدريه. وان شاء الله كيما هاد اليتامى يتحكوا على جدهم وراهي تكحل ما بين القلوب وراهي دير كيما هكا، ان شاء الله حسبنا الله ونعم الوكيل. كيما بلعت دار منا وكيما راهي دير كيما هكا الله يبلع عليها ان شاء الله باب الجنة ان شاء الله. ويجي النهار ويتلاقوا مع دارهم، حنا دارهم عمرنا ما شفناهم، غير رزقوها وماهيش باغية تروح وما عندهم عايز يطلقوا النساء. بصح غدوه تصرا حاجة ولا ما تصراش ما على بالهاش بلي كابتها الاولى راهي في دوارهم جمعه. امين شيله تطلبوا معايا ربي ما ندوش عليكم. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا ربي. افضل الصلاة والسلام. جيجي مولت اقدا oui bébé. شو قلتي؟ لا. انا عندي الشيرات هذاك الاخر راه يدي في الشامية. وين لقاها هذه؟ وين لقاها؟ جابوها لها وراوها لها اختي، ما يديش على الراي. كون بغا قاعد القوندا ما يشوفش كمالتها. بويا الفيزا على العام يقعد aller-retour، يقعد ولا يشوف وحده الله الله قارية وما شاء الله، وكان يبغي غير les dames de classe ويبغي. هذه جابها تقول لي مانيش عارفه، جابوها لها اختي ماشي هو. عليكم العزا في الراسه تاع والديها الكلب. تعرفوا شيرات كي نتفكر هاد اللقطة تاع اختي نبغي نهبل. ميرا حمدوك عاودي لا صح، دوك نعاود لك عمري. عاودي قارعي بلوز طاح لي مزياني لصيقه والله العظيم انا نبدا. قارعوا الشيرات، قارعوا قارعوا بان بلاصي هادي مانيش قارية واحد اخر. pardon les filles، هادي هي الواعره، واه هادي هي الواعره اختي. واه ها جيت شوفي. زيا راني حكرت. روح ترقد روح. هذا في الراسه تاعها الكلب، الكلب. هاتو عليها سيرتها. واه شا قلت لك؟ باش راني نقول لك، اش راني نقول لك اختي؟ عاودي حنا هكا قلنا معليش، قلنا بالك ومنا ومكتوبه، وقلت لها تهلي فيه خالتي، وقلت لها اللي كنت دايرته لما نديره لك وتهلي فيه ساعة. خليك. لا ان شاء الله يا ربي. لا ما تدعيش، ما تعرفش صح يا لينو. على رانا نكذبو اختي كيف ما تنعوش عليها، كيف ما تعرفيش صح وين اختي. خاطي علينا avocat dépôt. انا شو تبان اختي عليها حنايا؟ قال لك اللي بعيد على الزازه بعقله. سمعتي اختي؟ معاك بكيلها ناجو اختي صحبتكم سلفولي، بغيت سلفو ويلي بغيت نسقسيك بيجامتك من شريتيها اللي كنتي لابستها حشيه؟ شريتها من Monoprix عمري، هذيك بيجاما من Monoprix حبيبتي، دير 40 يورو وقيله ولا même pas هكا. شريتها في ال solde Monoprix. هذه علاش من انا تاعي هذا ما يلصقش. الشيرات غير ديروها من بعد تبدا تطلق وحدها. شو ولا خطره اللي فاتت شفت حشات لي درت بزاف تحتها. نبغي نقراكم واش بيها حبيبتي مهوله تاع عامر حسن. واه دوك نديرها، دارتها سيرين، دوك نسييها. معليش انا اليوم ندير هذه ومن بعد نسيي الاخرى، نديرها معاكم كاش مشكل. الا جاتني شابه نولي نديرها. انا غير ناخذ حبيبتي، ماني مهوله ما والو عمري، غير من نسمع هكا الخبورات شوية نستغايد، بصح normal حبيبتي. يجي ال tour، تعرفيها تاع يجي ال tour، من يجي ال tour تما الهضرة. surtout على بنات اختي الشيرات، شوفوا كلشي هي والله ما على بالي بها اختي، بصح على بناتها هادوك اللي تاما زوج اللي ما عندهم عليه من يتحكوا، نولي غوله وناكل معمهم. خاطر اللي فاتت غير كان جاتها واحد الحمام مسكينه في فمها، كليتها في التليفون، قلت لها دي بنتك فوتي لها وشوفي مالها، ما تخليهاش كيما هكا الغريانه. هادوك الشيرات بناتي نموت عليهم، نولي غوله وناكل على خاطرهم، parce que اللي عاطيه العاهد لبوهم الله يرحمه، الله يرحمه ويوسع عليه، راني عطيته العاهد على بنياته. تجي نتيا من طاطاوين لقيتي السكنة قالت لك وحده واجدة، بغيتي ديري خطرتك، ديري خطرتك دروك ديري. قال لك الكاوري rira bien qui rira le dernier، حكمي تاليه. وشوية تاني منه هو ماشي غير تيا، خاطرش هو كون بغا يعصب فيك اللي من نهار الاول، وكان قال لك بلي هذه بنتي انت في حدك وهي في حدها، ما يصارش كيما هاك. بصح قال لك نجيش نقولها، حياة نسي في الحياة، الله غالب. شيرات شوفوا ندير غير هذه الاولى ونرشش هذاك اللوز. عاودي لنا المقادير دوك نعاود لك حبيبتي. الصبري الصبري ma chérie. اللوز انا غير هكا نفتح، عندي ما نبغي فيه لا كاكا ولا والو، هكا ندردش. تجي شابه الشيرات هادي، كون مانيش مجربتها وشتها شتوها معايا ما نعاودش نديرها. Bonsoir madame, vous préparez quoi? Madame, je prépare la chamia, le qalb louz madame. Est-ce que vous venez de rentrer ou vous êtes déjà abonné chez moi? Si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous. C'est du chamia madame. Chamia après le ftour. ايوا هادي ندير هنا وحده هنا وحده هنا وحده باش تقدني. قالت لك bonsoir madame، كي عجبوني هادو يجوا مأدبين. Bonsoir madame vous faites quoi. تدخل وحده شوفوا وتلقيها زعما ما شاء الله، وتجي وحده تدخل لك دخله كاع ما تكونيش قارعي فيها. الشيء اللي تقولوا ان شاء الله تقدمي، خاطرش اليوم الا جبت على غوادالوبي تاع مرت البو، اليوم الشامية نشوف فيها c'est pas ça. بدات بالدهان كملت باللوز دفك. هيا نروحو نشوفو، ما طبزوهاش شيرات، وقعدوا غير راكم تشوفوا فيا كاني ندير. حبيبه عجبوني les rideaux تاع بنتك، c'est combien الله يخليك. شوفي ma chérie، شريتهم من magasin بكري سموه كاش، بكري كانوا مسمينه كاش، دروك مانيش عارفه كي سموه. والله كنت باغي ندير معاكم live هذاك النهار، بصح الشيء الخدام كان عندي وكان يقارح فيا، رحت نشري له ال rouleau تاع جيهان ما قداش، رحت شريت له من غوميرلا تاع بونوي، كنت في بونوي، رحت لجيفي تاع بونوي ما لقيت والو، وهذا جاي هنا في كريتاي بومبادور، شريته واقيلا ما نقول لك 22 اورو ولا 21 اورو، ما يفوتش 22 اورو، ما يفوتش. بالك تلقيه في وين نتيا، وين شريت الكادر تاعي. شريت، تقولوا لي الكادر تاعي من شريته. Vous êtes de Paris؟ Oui دليله، عاودي لي الوصفه. ارجي يوسف، راكي باغي تروحي ترقدي؟ كيسموه Centrakor، من Centrakor. شوفي في Centrakor ديال. وإلا ما لقيتيش اختي نرسله لك، نشري لك واحد ونرسله لك وخلصيني في ال PayPal ولا مكاش مشكل. والله من نيتي اختي، الا راكي هنا en France وعجبك ال rideau ما لقيتيش، نشريه لك اختي، نرسله لك بيه بال ticket de caisse تاعه. صاي عمري، وخلصيني، كاش مشكل، نديرها لك envoi. هذيك هي، زيدي دي عباية معاه. راهي باقيت لي وحده بوردو، راهي قاعدة هنا فيها البلغه madame، la pointure 39، بلغه تاعها مطلقه تاع مغرب، ما كنت شايفت هذيك البلغه. هي ديهم باش هكا la livraison تخلصي خطره وحده. عضتني علامة الشيرات. صاي دروك ما نطبش، نخليها تطلق غير شوية روحها، ماشي هكا تطبزيها، قعدي غير بالمغرف. Je veux acheter la robe. Mélissa، غادي نجيب منهم حبيبه، j'ai pas pour le moment. Pour l'instant, ما عنديش. Mais dans la semaine, ma chérie, je vais ramener ce modèle. Il y aura en bleu marine, en noir, en bordeaux, شو تاني، un vert bouteille، فيها les couleurs ma chérie. نجيب لكم les couleurs وشوفوا، كاش مشكل. وفيها les tailles، فيها من M حتى 3 XL. دروك شيرات غير ديك المغرف شغل يقعدوا تسقموا غير في الحواشي. Voilà، دوك نوريكم الشيرات. Voilà، غير بالهادي تاع المغرف bleu d'eau تاع la cuillère تقعدوا تستفوا فيها. ان شاء الله ما غاس اون ان شاء الله. Mais t'as dit la واه بقات لي عباية وحده في ال grenat، والله العظيم شيرات ما بقاوليش عبايات، كملوا لي. عندي وحده في ال grenat وعندي بلغه شابه شيرات 39 تاع مغرب en cuir. دوك نوري هذاك لا بغيتي حبيبه، الا بغيتي تديها بها بالبلغه مكاش مشكل، على حسابها بوردو شابه تهبل. والله ما بغيتيش اختي normal، راني غير نضحك مع اختي normal، ما تقوليش دارت لي chantage ولا. شوف صاي البنات، تما غير دوك الحواشي زيد سكنتهم. دروك شنو نديرو؟ نقطعها، ما تقطعيهاش حتى لتحت، غير فوق راسي بالخدمة. راسي حبيبه. شوفوا البنات، ماشي حتى لتحت شيلات، غير تطراسي، parce que انا كي طيب من تحت نشعل عليها قبل من تحت، كي طيب من تحت نشعل عليها من الفوق. قبل ما نشعل عليها من الفوق ذوبي غير شوية تاع سمن ورش ودهنيها بهذاك ال pinceau اللي نديرو به الكاطو. مبغينيش شان ولا ما كان ليه، غادي ندير les morceaux كبار معليش. هاو sagittaire باطل، sagittaire يقدر نيشان، ندير 1 2 3 voilà. دروك غادي نشعل عليها من تحت ونعاود لكم الوصفة بالخف. اللي دخلوا جدد قالت لي عاودي لنا الوصفه. نشعل من تحت، كي نشوف الجناب حمار وكاع شغل يطلع كاع ديك الحموريه تطلع في الجناب، شعلي عليها من فوق سيداتي. هيا لا شيرات ça y est voilà. دوك غادي نشعل من تحت الكوشة تاعي، ديريها 150 مدام باش طيب في خاطرها. Hop voilà، هيا لا من تحت. كي تشوفوا الجناب كاع حمارو شغل صرا هذيك الحموريه غادي تبغي تطلع من فوق، ايا طفي من تحت وشعلي من فوق. شوله دهنيها بشوية تاع السمن باش تجيك غاية. هذا ماشي شحال الدهن ما فهمتش. C'est bon. يعطيك الصحة فحلة، سلمك نوهاد، ربي يخليك عمري. دوك نجيك سيداتي اللي قلتي لي la recette. ها رايك خليني نحبس هذا، ما نديرش l'aspirateur parce que نوض فاطمة. ما بغيتش نرفد كاع من الارض، فهمتوا؟ رفدت غير داك الفوقاني تاع اللوز وها راه قدني بقى هذاك نقيسه مكاينش. Voilà غادي. Alors les filles, j'ai trop mal à la tête de vous voir. ها اختي دليله الله غالب عمري، انا كي ندير باللوز نبيتو واحد تنجمي تبيتيه دليله ونا pas dans la journée ma chérie. الله غالب معليش، انا رمضان ما نرقدوش بكري، نروح دروك نروح نرقد ما يجينيش رقاد. يسلمك هدى. Alors شيرات عندكم ربع كيسان تاع السميد غليظ، انا شريت هذا 5 كيلو دير باش parce que الشامية هذه دوك تقعد لي يومين تما، كل 2 3 jours نديرها. Ça y est عندك ربع كيسان تاع السميد غليظ، نص كاس تاع كاس اللي تعبري به، انا نعبر بهذا اللي تعبري به السميد، ديري نص تاع دهان والنص تاع زيت، ذوبي النص تاع دهان وكملي بالنص تاع زيت، بسي هذاك الاخر تاعك تكوني دايرة شوية ملح bien sûr، درت وحده تاع la vanille، بسي هذاك السميد تاعك ومن بعد خليه. عادة تبغي ديري l'après-midi c'est mieux باش يشرب لك، راكي مقلقة كيما حالتي ديري كيما هكا. ومن بعد حكمي une terrine ديري فيها زوج تاع سكر، زوج سكر وكاس كيما هكا، نص تاع ما ونص تاع مازهر، ما ديري لا البنية لا ياغورت لا والو parce que اللبن والحليب وكاع le temps يحماض. نص ما ونص مازهر، ميكسيهم بال mixeur وديري في هذاك الخليط تاعك، خلطي حبيبتي وديري في ال plat. انا ندير شوية لوز في الوسط باش تجي بنينه. ومن بعد ça y est sirop تاعي راني مطيباته ها هو طفيت عليه، يليق يكون vraiment ماشي tiède، vraiment بارد. دوك نديره في الطاقة le temps اللي الشامية تاعي تطيب، نخرج الشامية ونسقي الشامية تاعي. Bon قبل ما نخرجها قلت لكم ندهنها غير شوية فوق بالسمن تاع مدينة. ومن بعد كي تخرجي الشامية تاعك حامية كيما هكا، الا شتي درتي الشربات وشربتها لك tout de suite، عارفه بلي الشامية تاعك راهي ناجحة سيداتي. صحيح حبيبتي، هذه هي. جبت لكم البنات دقيقة نوريها الصوالح نفرقو هنايا. ايه شيرات المزهر، ما تنسوش ديروا المزهر في ال sirop، ديروا واحد نص كاس parce que راه نقصت الماء. ال sirop كيما هكا بارد ديروا قد نص كاس ça y est parce que نقصت الماء. هذا ajouter وهادو c'est bon. جيب لها تشوف الكوزينة تنقيها ما تنقيهاش غير كيف كيف. انا ما ديريش في ال sirop ما صار ندير قارص تولي غير ما. لا لا، ديري غير شويه. شي شحال درت؟ غير شويه، ماشي بزاف. درت القارص، راه فيها القارص حبيبتي. قاع البنات وكلشي. غسلت.